وقفتنا اللي بعدها هي عن شخص بحبه كتير، عن شخص تعرفنا على بعضنا من كتير زمان ويمكن بلشنا سوا من عند سوق الاكل، من عنده البوظه، من لبنان، ومن لبنان الله راد للعالم كله سوا، من بعد ما صار بدبي، من بعد ما صار بمصر، وهلا في اذر بلانز من الله راد. بدبي في معمل علي، كلكم تعرفوا علي، تعرفتوا عليه عده مرات على يوتيوب، على انستغرام، اكيد بسوق الاكل. علي هو perfection into the details, perfection into the best product ever. ساعة كل العالم كان عنده ايزو، هو كان عنده هاسب. ساعة كل العالم كانت تعمل بوظة بطريقة، هو عنده طريقته على مثل ما هو، ودايما بيقتنع ومقتنع وبده يكون عنده the best quality, the highest quality, the highest ingredients, no preservative. رح اعرفكم على بوب سيتي بكل فخر براند لبنانية اليوم بدبي. المعمل بدبي بتوزع لكل المنطقة، ونشوف جوا how it's made بنص ساعة كيف البوظة بتطلع. what you see is what you get. علي نطر. بتبلش أول شيء بالتفاصيل، بتبلش بحيالله نقطة، بتبلش بالبراد، بتبلش باللوجو، ومن هون هيك نتعرف. هيدا الزلمة رائع. خبرني شوي كيف بلشت الفكرة انت والبوظة، شو صرت يعني؟ صرت واحد بيقول بوظة بيقول علي. انا يعني غرامي الايس كريم من اول ما انا وصغير باكل ايس كريم اول اوفر ذا يير، يعني ما في صيفيه ما في شتويه. وبلشت هي هيك از هوبي بالبيت. ثاقبت انت حكيتني من شي 5 سنين. اي وازنت ريدي اول سوق اكل. قلت لي اي تشالنج يو انت وجو انه تنزل معي نكست ويك. اشتغلت نزلنا ثاني اسبوع على سوق الاكل، وبالصدفه كان كل البرودكت سولد اوت. بلشت نكست الخميس اللي بعده، الخميس اللي بعده، الخميس اللي بعده، وكنا عم نصنع بالبيت. يعني كان شيء كتير صغير. صارت اخر شيء فول تايم جوب، تركت شغلي ركزت عليها. فتحنا بلبنان، طورنا المصنع بلبنان، صرنا ايزو 22000. وهون اختي صار لها 18 سنه بالامارات، بتقلي ليه ما بنفتح هون؟ ففتحت انا واختي هون. الحمد لله مشي الحال، كمان صرنا حاسب سيرتيفايد بالامارات. فتحنا فرانشايز بمصر، وهلا عم نشتغل على بلانز نكبر بكل المنطقه ان شاء الله. اهلا وسهلا فيك. ثانك يو. رح نفوت على المعمل. هيك قبل ما نفوت تشوف الناس شو رح تنتظر تشوف جوا. النظافه، الترتيب، يعني خبرني شوي كيف الثينكينج تبعك، كيف نحن اول شيء كل شيء فروتس نستعمل فريش فروتس. بنستقبل الفروتس، بننظفها، بنعقمها، بنخزنها. كل شيء ديري، كل شيء شو بسموه دراي ستورج. قبل ما يفوت على الستورج بتنظف، بتعقم. هيدا حتى قبل الكورونا يعني بتنظف، بتعقم، بفوت لجوا. ما بنستعمل الا البست انجريدينتس، يعني ما بنستعمل كل شيء باودرز بتشوفوه بالايس كريم، كل شيء املسيفايرز، اديتيفز، كل هيدا ما عندنا اياه، كله طبيعي. بياكل كأنه بياكل فواكه 100%. معبوظة. ما في تلوين، ما في ارتفيشال فليفرز، ما في اديتيفز، ما في املسيفايرز. يعني مثل بوست البيت بس على شيء كتير طيب وبست ماشينز. هيك نشوف البروسس كيف بيصير. هلو. اهم شيء اول شيء اكيد بنحط على راسنا، نلبس الجاكيت. اكيد جيب لي اكس اس، انا بتعرف حجمي صغير. هاي ضبط. لا منيح. طبق بيرفكت سايز 100%. اوكي، نحن هون بالريسيفينج اريا، بكل البروسس. هون بالريسيفينج اريا. هون بنستقبل الفروتس، تجي الفروتس على هون. عندنا 3 ستيبس: تتنظف، تتعقم، تتغسل، وبتفوت لجوا. هلا هون عم ننظف الليمون. مثل ما شايفين النظافة هي الاساس. هلا بتشوفوا الجينز مش كله لابس، كل الاغراض مضبوطين، هاي كواليتي. يلي بتاكلوهم ببيتكم بتشوفوهم هون. هنفوت بالتفاصيل، التنظيف، التعقيم، الادويه، وكل شيء مكتوب هون. ما في مزح ابدا. اجمالا. هلا فروتس حتفوت على المطبخ ديريكت، بس اذا كان في شيء غير فروتس بفوت لعنا على الدراي ستورج. هون كل شيء ايتمز تفوت تتنظف بنفس الطريقه، بتنرش تعقيم وبتتخزن عنا جوا. ماشي بفوت من هذا الباب اذا ممنوع شيء يفوت من هون لهونيك الا يتسجل شو هو، من وين اجى، حراره استلامه، يتعقم، يتنظف، بيرجع يتخزن جوا. حتى انا اخذوا الباسبور، رقم السجل، رقم اجري، صار عندهم كل الداتا عني قبل ما افوت. هلا هون فايتين الستاف روم. هون الستاف ممنوع يفوت بتيبه لجوا.
بيظبط حاله هون، بيلبس فول جير هيك طبيعي كل شيء. هيز ريدي، وانس ريدي بفوت لجوا. هون فتنا على المطبخ، هون بيتحضر البرودكت. هون عم نحضر النيوتيلا بوبسيكل، بينخلط، بيتحضر الميكس، بيروح على المولدنج اريا. بالمولدنج اريا بيتحضروا المولز، بيرجعوا بيفوتوا على الماشينز تصنيع. من بعد ما يتخلصوا تصنيع بينسحبوا من المولد وبيفوتوا على الفريزر. في ستيب بتتغير، في اشياء مثلا بتنزد لها هي وعم تتلج، في اشياء بتتفضى بترجع بتتعب. كل ميكس له طريقه معينه. بالاجمالا مثل ما شايفين كل شيء فيري سمبل لانه طبيعي كله. عندك الحليب يو اتش تي ميلك، الكريم كله يو اتش تي، يعني كل المواد احسن مواد. خلينا نمشي مكنه تخبرنا عنهم قبل ما نوصل ونشوف النيوتيلا كيف بنحضر. هون مثل ما قلنا بنعمل الميكسينج. من بعد الميكسينج بيجي شيء اسمه مولدينج. مولدينج هو الستيب نحط الميكس اللي انعمل بقلب المولدز اللي حيفوتوا على مكانات التصنيع. هون عندنا الستيك الاينر اللي بنحطها لنعبي الستيكس. من بعد ما عبينا الستيكس بيطلعوا هيك. هيدي هي الستيكس، هيدي بتفوت بالمولد اللي هي هون. الميكس بفوت هون، الستيكس بتفوت هون، وهيدي صارت جاهزة لتفوت على المكنة. المكنة هي هاي أو هيدول تيربو 25 بتصنع 600 حبة بالساعة. بفوتوا على البروسيس هون. هون عندك حسب نوع الخلطة بين 20 ل 30 minutes بيصيروا ريدي تو بيصيروا ايس كريم. شو الليكويد اللي عم نشوفه هون؟ اتس بروبيلين جلايكول، اتس فود جريد بروبيلين جلايكول. هيدا مواد ما بتتلج، يعني قد ما نزلت حرارتها بتضلها ليكويد. والاميرجن فريزنج بيساعد على التتليج سريع حتى ما تعمل البوزه ايس كريستلز وتنتزع الكواليتي. هيدا السر، يعني البوزه هيدا السر قد ايه سرع 100%، لانه اذا تلجتها بالبيت بتلاقيها قاسيه مثل الثلج عم تاكلها، بينما هون بتحفظ على الكواليتي تاعيتها وعلى التكستشر تاعيتها. خلصت من هون بتفوت بمي سخنه مشان يصير في فرق بالحراره لنقدر نسحب الايس كريم من هون. سحبت الايس كريم صارت جاهزه. هيدي هي المكنه الثانيه. خلصت البوزة عنا، تخلص البوزة بتفوت لهون تتثلج جوا. كتير برد جوا، كتير برد. على ماينس قديش؟ تخزين نحن بنروح بين ماينس 20 تو ماينس 25. والسيرفينج هو ماينس 16. كل البرادات مراقبة، مسجل حرارتها. بتذكر علي كان بيسوق الاكل دائما كان يدق لنا بالليل، قلنا بالرادة اشعلت حرارته، كله على التليفون، كله ذا ليتست تكنولوجيز، يعني المزح ما في مزح بهالموضوع، كله مونيتور. كل 5 دقائق بيطلع لك حرارة كل البرادات اللي عم تشوفها، كل الفريزرات اللي عم تشوفها. اي فلكتويشن بيجي اس ام اس، بيجي كول، بيجي ايميل. في عندك ليفلز، يعني العائلة كلها بتوعى. طيب رح نشوف من هون لهيداك البروسيس. مين وين بنكون حضرنا شوية بوزة تندوقهم تفرجيكم هلا في نيو فليفرز نازلينهم على الكريسماس، بتكون أول واحد عم بتدوق. شو عندنا على الكريسماس؟ نحن هلا في تكنيك جديدة، هي بوزة محشية بوزة، يعني فليفر بقلبها غير فليفر. عاملين ستروبري كريم وعاملين بيستاشيو هيزل نات. الهيزل نات اتس نيو فليفر، بيستاشيو از نيو فليفر للإمارات. كنا نعملها بلبنان. هلا عاملينها مسمينها ناتي دريم، اللي هي بيستاشيو فروم ذا اوتسايد، هيزل نات فروم ذا انسايد. ستروبري والثاني ستروبري فروم ذا اوتسايد، فانيلا فروم ذا انسايد. شو اكثر فليفرز الناس بتحبها؟
بيختلف حسب السيزون. الصيفيه عندك الليتشي. الليتشي هي بلبنان بمصر وبالامارات هي البست سيلر بالفروتس. هذا شباب ببطاي، هيدا هيت ايه الليتشي. وبالكريمي وبالشتويه بينقلوا العالم اكثر على الكريمي. عندك نيوتيلا وتريبل بلاجر. نيوتيلا ما ضروري نحكي عنها، وتريبل بلاجر هي بتجي 3 لايرز، نيوتيلا اوريو ولوتس، كمان هيدي بس سهل. بيرجع بيصير بين كل بلد وبلد، يعني تحكي بين ثيرد وفورث فيفث، بيختلفوا كل بلدان عن بعض. مثلا بالامارات غرامهم الكوكونات، بلبنان شوي اقل، كل يعني بس بالتوب وانز بالفروت وبالكريمي ذا سيم وين ما كان. جريت، يلا بنجيب وحده من كل شيء، بفرجيكم اياهم هون كيف شكلهم. مين رح نشوف الستوريز عم تتحضر عم تتنظر، النوتيلا عم تركب. ساعة بنقول نوتيلا عم نقول نوتيلا، ما عم نقول شيء بيشبه النوتيلا، عم نقول ذا بيست انجريدينتس كلهم خالصين بينزينوا على الجرام. كم واحد منكم هلا عم تشوف ريته عم بيقول عبالي نط بقلبه. حليب highest quality available. اوكي فرجينا شوي البراندنج تبع محلاتنا، نبلش برا شوي نكونوا خلصوا هون. كيف طلعت الافكار؟ شو هن الالوان؟ شو هن البوب اب شوبس اللي عم بيفتحوا؟ كيف واحد هو وماشي وين ما كان بالدنيا بيقدر يقول this is a pop. عندنا على طول ذا سيم فيل، يعني وين ما رحت بالكيوسك بالشوب كله نفس الشيء. المين كولر عندنا اللي هو زيتيل، هيدا اساس البراند. ريترو كولر مع سمر كولر، يعني اذا بتفوت التفسير اللي نقينا هاللون طويله ومريح للعالم ومريح للاكل. ورجعنا زدنا 3 كولرز اللي هن الوايت البينك واليلو. اهم شيء لما تشوف كيوسك بوب سيتي تعرفوا انه هذا كيوسك بوب سيتي. اتس هابي اند كولرفul براند. ايه وين ما كان نفس الشيء، يعني على طول عندنا الستيكس، هن الستيكس هول تاعول البوظه، عندنا اللوجو وعندنا اور ساين اللي بلش بسوق الاكل لما تتذكروا وقت عملته. بدي اوصل على الايس كريم. حنخبر هلا باكجينج تفاصيل، خبرنا عن الباكجينج. الباكجينج مثلا هيدا بيجي دبل لاير بلاستيك، لانه اتس ناتشرال ايس كريم ما فيك تستعمل الباكجينج عادي لانه بتعمل كريستلز. يو هاف تو بي سيلد كومبليتلي عن الهواء، لانه ما في شيء بقلبها مش طبيعي ليحميها. فاشتغلنا منيح على الباكجينج، يعني جربنا بلاوي باكجينج لقينا هيدا بالسماكه باللايرز باكجينج توب، كولرز على القد، ورا كل الانجريدينتس، كل النيوتريشن فاكتس، FDA standards very high end. كل وحده مكتوب عليها شو هي. انا لإلي كوكونات سوربي is amazing، بينا كولادا beautiful، ليمون ادكتيف، واحد يبلش ياكل ليمون بوحده والثانيه والثالثه والرابعه وما بيوقف. هيدا يلي فيها كل الالوان، هيدي 5 فليفرز كمان كتير مشهوره. ليمون بوب، هيدي ستروبري، نحط لهم صور، بلو بيري ليمون وليتشي، موجودين بكل البلدان. هلا في كم فليفر اضطرينا نوقفهم بلبنان لانه we don't have ingredients، بس عم نجرب نأمن بطريقه ما من هون لبعض، يعني عم نساعد بلدان، عم نساعد بعضها. هيدي بتذكر عامله ضجه ستروبري نيوتيلا ايه لانه فيها خلطه هيك. هيدي اللي هلا عم نطبخها جوا. هلا عم نعمل ستروبري فيري نايس. هيدا هي قصه كبيره. بيعرف علي ببعث لي هون على البيت 2020، يعني انه مش معقول كانكم عم تشربوا فريش ليمون جوس. بتهضم كثير طيبه بعد الاكل. بسوق الاكل كنا ساندويش هاي فمثل الترو نورمال اذا حدا بيعرفه بالفرنش كوزين. نحطهم حد بعضهم. تريبل بلاجر يلي هي البست سيلر بالشتويه، خبرنا عنها اكثر. 3 لايرز اوريو مع بيس اوف اوريو بقلب الاوريو، نيوتيلا ولوتس مع بيس اوف لوتس بقلب اللوتس. هيدي غرام الاولاد والكبار، يعني كل العالم بتحبها، ما لها عمر.
اوكي نكست نيوتيلا. نيوتيلا از ذا ريل ديل يعني. نيوتيلا لما صارت بلشت الازمه بلبنان ما كيف يعني نيوتيلا ما فيك توقفها. جيت لهون حملت بالشنطه نيوتيلا نزلتهم على لبنان لنكمل بالنيوتيلا يعني ما في يعني هو يتوقف النيوتيلا. كوكونات سوربي. انا this is my personal favorite إلي. انا سكند بيست. بحس حالكم عم تاكلوا باونتي بس انه بلا كريمي بلا كريمينس بلا سويتنس. شو شو السر البوظه تبعك السكر فيها خفيف؟ نستعمل فروتس احسن انواع الفروتس. ذاتس ات يعني لما تستعمل جود انجريدينتس مش مضطر تخبي بشيء ثاني يعني بيقولوا لك اذا عملت طبخه ومش ظابطه بتصير بدك تحط لها بهارات كثير وملح نحن كله طبيعي فمش مضطر تخبي شيء يعني في a bit of added sugar بس لانه كل شيء فروزن بيخف حلاوته فبنضطر نزيد شيء بسيط. حلو. very nice. الأم هلا يوقع كثير منبسط. في بعد كثير فليفرز هذول هيك شو سامبلز. أنا هيك بقعد بلعب كل مرة. ذكرتني بأيام الطفولة. في عندي صور كثير لك مرة حامل 14 وحدة ما بعرف إذا مذكرها. اوكي هاي رح طلع ممنوع يكون جوا اكيد. رح نقول كوكونات سوربي. تمام. فريش سموث كايند اوف كيف بدي اقول فليكي قاري فيها هوا لذيذ. ابدا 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 ما في قرشه ثلج ابدا واتسو ايفر. زيرو ثلج. حتى الليمون اسمها لان احنا كان شكلها من زمان اسمها بوظة على ثلج وبعد فيه بس هيدي غير قصه. غير قصه. رح ندبوا لي اياهم بالفريزر عليه. رح نفوت نكفي جوا ونرجع لعندكم. لا مش معقول دقيقة مش عم يقدروا اوقف. هي نيوتيلا ايه؟ اوه ماي جاد. اوكي. بليز فوتوا شوفوا البوظة كيف عم تنعمل لحقكم. معقول. في the new flavors. هو الكريسماس فليفرز. This is the nutty dream سميناها. ليش واقفين على الباب؟ نوتي دريم. Two flavors بيستاشيو من برا هيزل نت من جوا. وهيدي؟ هيدي strawberry cream. هيدي new flavor لدبي. strawberry من برا كريم من جوا. Garbage pleasure. Oh, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. This is our new Christmas sleeve. مش معقول. هاي شو؟ هاي شو؟ بيستاشيو مع هيزل نت. 100% بيستاشيو 100% هيزل نت. ما في اسانسات مش مظبوط. كله فينومينال. بين هيك فرحة صغيرة للعالم غيرنا السليفز فور كريسماس ونيو يير. مش معقول. ادكتيف. اوكي. نكست. يلا نحطهم بالفريزر اكلهم بعد شوي. واو شو طيبين. مش معقول. مش معقول شو طيبين. وين صرنا؟ هون عملت لكم مانجو. نحن حنكمل مع النيوتيلا هون. ميكس النيوتيلا صار جاهز. هلا حناخده نحضره ونعمل ستروبري نيوتيلا. يلا.
سقع بسهل. بس هذا سيف ما بيعمل شيء. اوكي لكن هلا نكست بدنا كوري. عقلي بالمولد. هي شو بتعمل؟ هيدي اتس سيلينج ماشين. اوكي هذا كتير يس. المولد فيلينج كيف بيصير على الايد؟ يس. نحن هون تقريبا اتس ارتيزانال يعني شغل كيف بتلاقي artisanal. الفرق بين هاي وبين هاي وبين هاي؟ حسب شو عم تعمل، إذا عم نعمل شيء محشي بقلبه فروتس كثير ساعتها وي جو فور ذيس مولد and it's easy to put الفروتس بقلبها تحط بأغراض بقلبها. هيدي بنستعملها للليتشي، بنستعملها للبراونيز. هدول بنستعملون لكل شيء ثاني. This is the standard authentic retro design اللي بذكرك بالطفولة بأيام الخمسينات حتى. وهيدا الفيلينج تبع هيدا الجديد اللي هلا جربناه. بيكون الفيلينج هون نرجع نحطه بقلب البوبسي. هلا هون بورنيما عم بتحضر الميكس النيوتيلا وميكس ستروبري، حتبلش تحطهم بالمولز. هلا هون عم نعمل ستروبري، حنرجع نعمل ستروبري نيوتيلا بالمول. هون عم سوري انا ضيعت. هون عم نقسمهم ليطلعوا الكوانتيتيز 50 ستروبري 50 نيوتيلا. هاي يمنا ستروبري وهلا بالقلب نيوتيلا. كل الفود هاندلرز قبل ما يبلشوا شغل بالمطبخ they have to get trained مع external company. They get trained on food safety على quality على كل شيء. ثاني ستيب they get trained التريننج اللي بتفرضهم البلدية. ثالث ستيب في عندنا نحن internal trainings مع الفود سيفتي تيم بلبنان. وين ما كنت عندك نفس التريننجز that go before going into the kitchen. طيب اذا حدا متصل فيك سوشيال ميديا اكونتس ولا بالتليفون؟ 100% على السوشيال ميديا في عندك ارقام تليفونات لبنان مصر ودبي. على الايميل info@popcity.co ومنرد اجمالا من انستغرام. منرد يعني we're very easy. نحكي مع العالم على الانستغرام، نحكي مع العالم على الايميلز، نحكي مع العالم على التليفونات، even على الواتساب. حتى بتقدر تعمل to place the order from Instagram. في عندك لينك order food built in بانستغرام. هلا بهالعصر كل شيء صار هين يعني. هيدي وين الناس بتلاقي البوظه تبعك؟ حسب كل بلد. اجمالا وير افيلبل على كل الاجريجيتورز ديليفري، خاصه هلا العالم ما عم تظهر. هلا حنحط لك مولدينج، نرجع نحكي على وين موجودين. بتجلد هذا مفروض على الفريزر. هلا هون عندنا بين 20 minutes ل 30 minutes حسب شو الميكس وبتصير جاهزه. تطلع من هون هلا لتصير جاهزه المكنه. بنفرجي كيف بصير الدي مولدينج والستورج. من بعد 25 دقيقة صارت جاهزة. بنشيلها بنحطها بالديمولدينج. وبتروح على الستورج.
وسون بكل البلاد العربيه ان شاء الله واكثر. واكثر. هذا بابا